يعني الإشكال في الكهرباء برضه حيطال منتجاتنا، يعني إنه عدم التوفر ممكن يخلي السائق يوم ما يشحن. فأضفنا منظومة بتاع الطاقة الشمسية للتوك توك، وبرضه المنظومة دي بتزيد المدى المفتوح لحد 50%. المصنع بينتج ركشات وتكاتك تعمل بالطاقة الكهربائية، ما محتاج لإسبيرات كثيرة وما محتاج لوقود، قليل التكلفة التجغيلية وقليل الأعطال.